هذه الوصفة شفتها عند شيف سعودي باليوتيوب واسمها شبنتية، وصراحة أنا ما أدري الوصفة هذه من أي بلد، اللي يعرف يكتبها بالتعليقات، وفيها مكون يعطيها طعم جدا لذيذ. تابعوا معاي. نحمس لية وزيت، لما تذوب اللية نضيف البصل، نحمر البصل عدل ونضيف عليه ثوم وزنجبيل، ونضيف اللحم، وتقدرون قطع الدياي منزوع الجلد، نحمسه عدل لما ينشف الماء، نضيف البهارات الحب والليمون الأسود، بعدين نضيف البهارات راح تكون مكتوبة لكم تحت، ونضيف كمية وافرة تقريبا 4 شدات شبنت، ومن هني اسمها شبنتية. نضيف فلفل علوب وماي حار لمن يستوي اللحم، نضيف العيش المغسول والمنقوع ونوزن الماي ونضيف عليه زرشك مغسول، بس ينشف الماي نغطيه ونخليه لين يستوي ويقدم. والتزيين على ذوقكم، ممكن بصل مكرمل مع ليمون، وبالعافية.